السلام عليكم متتبعينا الكرام. اليوم رانا نديرو لكم دونات. شوفوني معايا كيفاش نديروها لكم. هاي العجينة تاعنا خدمناها بالفرينه والبيض والسكر والزيت. خدموا عجينه هكذا ديروها، وهاني ندير لكم المقادير تاعها في الفيديو. تابعوني حتى النهاية ان شاء الله تشوفوني كيف نديرها. دوك تشوفوا كيفاش نديروا لها، تابعوا معايا حتى النهاية ان شاء الله كيف نديروا لها هكذايا. هكذا نديروا لها، دوك نديروها في المقله طيب ان شاء الله. تابعوني. هنا نقلو فيها دوكا، تابعوني ان شاء الله تشوفوا من البداية للنهاية ان شاء الله واش راني ندير لكم. هادي بعدك نديرها لكم بالشيكولا ان شاء الله. تابعوني تشوفوها معايا كيفاش تجي وكيفاش تطيب. هذه مليحة اللي عندهم هكذايا الاطفال صغار هكذا تاع المدرسة، ديروها لهم يحبوها الاطفال. ولا كتعودوا رايحين للسفر كاش سفر ديروها لولادكم، اكله بزاف بنينه وخفيفة تجيكم بنينه ان شاء الله. كيفاش جات، ها شوفوا الشكل كيفاش جا. هاي شوفوا كيفاش جات دونالد، كيفاش جات. هذه هي الشكل تاعها، شوفوها كيفاش راهي طيب. نديروها على نار ضعيفة وخلوها طيب هكذايا. وشهيتكم في الجنة ان شاء الله، وتابعوا معايا حتى النهاية ان شاء الله نوريكم كلش. هاو كيفاش جا، شوفوا كيفاش جا، جا ما شاء الله، يعجبكم ان شاء الله. هذا هو دوك هذيك نديرو بالشيكو. هاي كيفاش جات، دوك نديرو الشيكولا. هاي طابت دوك هاتيك، دوك نديرو الشيكولا نحيتها من المقله. هاي شوفوا كيفاش جات، هذه اللي كانت في المقله شدوها في المقله. شوفوا كيفاش جات ما شاء الله. هكذا خلوها طيب تجيكم هكذايا ماشي محروقة، تجيكم حمراء وشابه ان شاء الله تعجبكم. وتابعوني ان شاء الله كي نديرها الشيكولا، تشوفوها بالشيكولا ان شاء الله. ساهله ما على هذه اللوازم تاعها، ما تعياوش فيها ان شاء الله. نديروها هنايا، هاي وين راهي. هاي دوك نديرو لها كامل الشيكولا هكذايا كيما كتشوفوا فيها، وخلوها تقطر هنايا الشيكولا هاكو تشوفوا. هادي هي الدونات ان شاء الله تكون تعجبكم ان شاء الله، وشهيتكم في الجنة. ديروها لولادكم، طريقه سهلة خفيفة ثاني تجيكم خفيفة للدراري، يحبوها الدراري الاطفال تاعكم كي يجوا من المدرسة يسيبوكم طيبتوها لهم. هاي تشوفوا كيفاش جات ما شاء الله. ان شاء الله تعجبكم الحاجة واش راني ندير لكم تعجبكم ان شاء الله. دونالد كيفاش جا هذا بالشيكولا، ويقعد لكم اختيار كيفاش حبيتو ديروه، ديروه بالشيكولا الملونة ولا كيما حبيتو ديروه ديروه هكذايا. هذه هي يحبوها الاطفال الصغار، ديروها لوليداتكم يحبوها بزاف بزاف هكذايا، ديروها لهم الاطفال. هذه هي دونالد اللي درتها لكم اليوم، وشهيتكم في الجنة، وكل عام وانتم بخير وطيبين ان شاء الله. بقاو على خير.